السلام عليكم أعزائي المتتبعين في كوزينتكم وفي قناتي كوزينة سهلة مهلة. اليوم عندنا طاجين الزيتون بطريقة المحلات، المقادير سهلة واقتصادية. ندو الزيتون نديروه يغلي في الماء مع حبة تاع ليمون مقسومة على 2، نزيدو له حبة تاع جزر مقطعة وورقة تاع رند، مع العلم أن الجزر يقلع المروية تاع الزيتون. في قدر التعطين نديرو مغرف تاع سمن ومغرف تاع دهان، نزيدو له حبة تاع بصل مقطعة قطع صغيرة، عندنا الزيتون يبغي البصل، والزرودية نديروها تاني قطع دوائر تقلع المروية تاع الزيتون. ندو قطعتين تاع الدجاج، قطعتين تاع الدجاج نديروهم من تحت باش يطيبوا لنا، دائما الدجاج يكون من تحت. ونزيدو له حبة طماطم، ونزيدو حبة طماطم نكونوا رابيناها، ونديرو القزبر والمعدنوس والتوابل، نديرو حرور فلفل احمر كركم والزنجبيل، مع العلم ان الزنجبيل يتماشى بزاف مع الزيتون والدجاج، ورقة تاع رند، سنة تاع توم، كبابة والنجمة الأرض، هادو يعطونا بنة محمر في الزيتون تاعنا. نزيد الزيتون حسب كمية الأفراد، ونزيدو كاس تاع ما فقط. ولا بالنا بلي الطاجين تاع الطين ما يديش الماء بزاف، ما يشربش الماء بزاف باش تجينا مرقة ثقيلة وشابة. نبلعو هذه القدرة تاعنا بورق الطهي، ومن بعد نزيدو بابي الومنيوم ونزيرو مليح مع الجوانب باش يبقى يطيب لنا غير في ملح. نبلعو مليح كاع، ندورو البابي الومنيوم في كاع الجوانب، نديرو البلاع وندخلوه للفرن يكون مشعول على درجة متوسطة باش يجي طايب ومجمر وتبغي فيه ملح. نخلوه يطيب في الفرن لمدة ساعة كل واحد على حساب الكوشة تاعو، ونتحصلوا على هذه النتيجة قبل ما نخرجوه ب10 دقائق. نقلعو الغطاء ونخلو الدجاج يتحمر. راني رافقته بسلطة خيار وفلافل ملونة. ان شاء الله يعجبكم هذا الطبق وتجربوه وتعطونا رأيكم، وما تنساوش الجو والبارطاج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.